تدرون شنو احلى شي؟ من يكون اكو شخص يسوى عندك الدنيا كلها، شخص مالي عليك حياتك، انسان يخاف عليك ويهتم بيك ويثق بيك اكثر من نفسه، وش قد ما تشكيله يسمعك وما يمل منك، شخص كل ما تحتاجه تلقاه هو اول الناس يمك، ومن تفرح يفرح، وبحزنك دموعه تنزل قبل دموعك. شخص حتى لو تغلط وياه ما يتركك ولا يتخلى عنك، شخص يواسيك حتى لو هو مجروح أكثر منك، ولو تتخلى عليك كل هالدنيا هو الوحيد يظل بجانبك. هذا الإنسان ايش قد ما أحكي ما راح انطيه حقه، وش قد ما أسوي له حبقى مقصر وياه، حتى مرات تجي لحظات أحس نفسي ما استاهله. هذا الشخص لو يريد مني عيوني أنطيه إياه وما تغلى عليه. هذا الشخص ما يستاهل يجي يوم وينجرح مني، هذا الشخص يستاهل يضحي بكل شي على موده. راح اخلص له وصونه وراح اظل عمري كله وياه ان شاء الله وما يفرقنا شي، ويا ريت اموت قبل ما تنزل دمعة من عينه بسببي. هذا الشخص يستحق اخليه تاج راسي. نصيحة، اللي عنده هيك انسان بحياته لا يخسره ولا يخلي شي يفرقهم ولا يفضل عليه انسان ثاني. تمسك بيه ولا تخيب ظنه بيك. وشكرا لهذا الشخص. وياك تحلى الحياة وطعم السنين، يا ملاك أجمل معاك. أنا ليك، أنا ليك يا حبيب أيام عمري وسنيني، بناديك وبدوب والشوق لعليك مليني، محتاج على طول تكون جنبي ومعايا، خليك على طول.